أيها الناس المكنة طلعت قماش رغما عن أنف الحكم الأسباني اللي عمل كوارث النهارده. الأهلي والقاهرة حمراء حمراء حمراء. ألف مبروك لكل أهلاوي. الفوز اللي هيرجعك تاني على قمة جدول الدوري، والأهلي لما بيركب ما بينزلش. تعال أوريك كام خطأ النهارده عملهم الحكم الأسباني لا يغتفروا. أولهم الكرة بتاعت ياسين مرعي دي اللي هي طرد ما فيهاش كلام، ورغم كده تهاون فيها وحسب انذار بس، رغم التدخل الغريب جدا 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 من ناصر منسي على المدافع ياسين مرعي، ورغم كده الحكم ما حسبش اي حاجه. الكره الثانيه بتاعت خوان الفينا وكوكا اللي قدامك دي، وتدخل زي ما انت واضح كده. كوكا ما لمسوش اصلا، ما عملوش اي حاجه. كوكا ثبت رجله في الارض من غير اي تلامس، والحكم حسب فاول. وكان ممكن يجي منها هدف، غير خطأ ضربة الجزاء وإعادة ضربة الجزاء. قال لك أصل الشناوي رجله مش على منطقة الجزاء، رغم إن الشناوي كانت رجله على الخط. قال لك أصل لعيبة الأهلي دخلت. طب ما الكورة بتاعت حسام عبد المجيد لما اتعادت لعيبة الزمالك دخلت. ولكن ألف مبروك للنينجا حسين الشحات وبن شرقي وكل لعيبة الأهلي اللي كانوا رجالة النهارده، رجعونا تاني على قمة الدوري. ألف ألف مبروك. والأهلي والقاهرة حمراء رغما عن أنف الحكم الأسباني. ولا مش هنقول بقى؟ هسيبكم انتوا تقولوا في الكومنتات ايه رايكم. والف مبروك لكل اهلاوي. وايها الناس المكنه طلعت قماش.